وسط زحمة المفادين الأجانب إلى لبنان، بدا وزير الخارجية الفرنسي برنار كوشنير الأكثر تفاؤلا بإمكانية الحل. تفاؤل دفع الرجل وهو عراب الحوار الذي جمع قبل أشهر اللبنانيين في ضاحية سان كلو الباريسية، دفعه إلى الجزم بأن الحوار يمكن أن يستمر. وليستمر بدا الوزير الفرنسي مركزا على الجانب الإيجابي فقط من مواقف الطرفين اللبنانيين المتخاصمين. أثنى على مبادرة نبيه بر الحوارية وأبدى الرضا على رد قوى السلطة عليها. عندما أقرأ تصريحات قوى 14 من آذار وأعرف أنها سحبت مطالبتها بأغلبية 50% زائد 1 وأنها دعت الجهة المقابلة إلى سحب المطالبة بثلثين، أعتبر هذا نصرا بالنسبة للبنان وبداية حوار ضروري لانتخاب رئيس جديد للجمهورية. لم يحمل كوشنير إلى اللبنانيين إذن أي جديد، وإنما استفاد من جديدهم ليدفع بالتي هي أحسن. لكن المعارضة لم تقرأ في موقف قوى السلطة ما قرأه كوشنير، وبالتالي لم تكن على ذات القدر من التفاؤل، بل هي فهمت من قوى 14 من آذار ما اعتبرته رفضا ضمنيا لمبادرة بري. كل مبادرة جدية عم تنعمل عم تنرفض، وبالتالي أسأل هل حقيقة ما يريده اليوم طرف الأغلبية هو ومن وراءه هو حقيقة استحقاق الرئاسة؟ هل حقيقة بدهم رئيس جمهورية واحد؟ هل حقيقة بدهم دولة وحدة؟ هل حقيقة بدهم استقرار في لبنان؟ أنا بشك. أما ما طرحته قوى السلطة ردا على مبادرة بري فهو كلام سياسي راوح بين الرفض والقبول. هي رفضت شروط بري التي تطالب بأن تقر قوى السلطة بضرورة انتخاب رئيس جديد بنصاب ثلثي أعضاء البرلمان حصرا، لكنها قبلت بل رحبت بمبدأ الحوار والتوافق. تناشد القيادات السياسية المعارضة فتح ثغرة في الجدار المسدود وتجنيب البلاد مأزق اقتراحات المشروطة التي تعطل الحوار ولا تضمن تفادي الفراغ في سدة الرئاسة الأولى. ويكاد يجزم الجميع أن الأسابيع المقبلة لن تحسم شيئا، فهي ستخصص لاستعراض القوة وطرح الأوراق وصولا إلى اقتراب موعد الاستحقاق الرئاسي، وعندها إما الحل وإما الشر المستطير كما حذر بري ووافقه حتى بعض الخصوم. في ردها على مبادرة بري قدمت قوى السلطة مبادرة حذرة قبلها كوشنير بتفاؤل حذر ولقتها المعارضة بتشاؤم حذر. في الأثناء اللبنانيون يترقبون حلا لم ينضج بعد ولا يبدو أنه آت قريبا، لكن الجميع ينتظره ويطلق لأجله المواقف والمبادرات وكأنه طوع يديه. عباس ناصر، الجزيرة، بيروت.